بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ففي زحمة الحياة وفي تشتت الأنفس والقلوب وفي زمن الضياع يحتاج الإنسان ما يلم شعث قلبه ويقبل به على الله جل وعلا. فكانت هذه العبادة العظيمة ألا وهي عبادة الاعتكاف، وهي لزوم المسجد لعبادة مخصوصة على عبادات يخصها الإنسان بنفسه حتى يقبل على الله جل وعلا، تلم شعث قلبه، تلم أطراف روحه، تعود عليه بالنقاء والصفاء، ويعود بالهناء والعيشة الطيبة. ولذلك اعتكف النبي عليه الصلاة والسلام، واعتكف أزواجه من بعده، وحافظ على هذه العبادة حتى لقي ربه صلى الله عليه وسلم، بل أنه إذا فتته في عام كان يقضيها بعد ذلك صلى الله عليه وسلم.